سيتمكن من تحقيق الفوز اليوم بتشكيلة اعتقدنا أنها تشكيلة المثالية. ما الذي حدث اليوم علي بن شيخ؟ من الناحية التقنية، نبدأ من الناحية التقنية لأننا رانا كامل تحت الضغط و مانيش حاب نتكلموا ب l'émotion كثير لأنه تعثرنا كثير بعد هذا الإقصاء المر للجزائر. أنا نشوف فيك راك تترعد علي، راك مقلق شوية. إن شاء الله برك روح بالعقل برك، ما تقلقش، على بالي بلي مغاضك الحال بزاف، mais هذا هو، هذه كرة القدم. لا، هذه ماهيش كرة القدم. كرة القدم تتلعب عندها قواعد وعندها قوانين وعندها احترامات وعندها le meilleur joue. هذه كرة القدم. كرة القدم اللي كيما شفناها كاع يتيك ماهيش كرة القدم. ولكن نتكلموا كيما راك تقول انت تكنيك، دوكا ندخلوا من اليوم والقدام ندخلوا للصح، لخاطرش كنا نقولوا حوايج بالعقل وكذا باش ما يقولوش الناس راكو تخلطوا المنتخب. تخلطوا كما يقولوا فهمني. اليوم شفنا الفريق من شحال هو هكذا الفريق صح. يلعب بدون تكتيك، بدون يلعب روح. بدون روح، يلعب ما كاش شغل همجي. هذه معروفة في الجزائر، والاخر اللي قالها l'entraîneur فيلود قالها، وماشي غير واحد لا زوج. ولكن انا اليوم راني صح راني منرفي شويه، راني منرفي شوية لان او يخرج الشتاء عنده 5 سنوات هو يخرج، mais ماشي من اليوم، مازال الخير القدام ان شاء الله. انا فهموني، هم deux footballeurs هنا و deux journalistes، انا فهموني حاجه، انا ما نعرفش football، ما نعرفش، بصح قاعد نتبع نشوف، قلت واقيلا نتعلم. ادمو الناس كان هو le plus dangereux première mi-temps، هو le meilleur اللي كان في l'attaque، يكري le jeu، يدير danger. كيف deuxième mi-temps يروح يلعب في الوسط باش يدخل بحال؟ انا هذه اللي ما فهمتش، ومن بعد يخرج. انا هنا فهموني كيفاش تخمام تاع هذا ال football هذا، فهموني فيه. انا هنا نحب تحبس الكرة القدم، كرة القدم هنا تحبس كي ادموا الناس le plus dangereux يخرج ويدخل قبل للوسط باش يروح يدير في الوسط وين كاين الغاشي l'encombrement وكذا. وكان dangereux à droite. كان او dangereux هنا، لا، هذيك بلاصة réservée. كيف هذا يخرج؟ كيفاه؟ انا هنا دوكا تفهموا ال football باش ما يقولوش اليوم هم جاو يفونجيو. ما جيناش نفونجيو والو، نهضروا حقائق حنايا. انا والله العظيم، والله العظيم ما نتكلم على هاد staff، مليح ماشي مليح ما نتكلمش عليه، نتكلم على المسؤول اللي garda staff 2021 quand on a été éliminé Coupe d'Afrique، Coupe du Monde. انا كنت نقول لازم la démission تتنحط. ما حد ما هدر. كنت نقول لا ما تتنحطش، وهذه ماذا بك توريها باش الشعب يشهد عليها. la fédération اللي ما كانتش، parce que ما كانتش fédération، يمشيو sur ب les ordres. قلت هما اوبليجيو la démission تاع staff. خلاص، y a échec، échec. deux échecs. ايه، deux échecs de grandioses. هذه كرة القدم، ما نقولوش خدموا ما خدموش، الله يسهل، mais deux échecs يروحوا. لا لا، ناس قاردات staff اليوم هما يتحملوا المسؤوليه. ماذا بينا تخرج في les réseaux شكون هاد الناس هذوما، parce que لحقونا 5 سنين تاع كارثه، 5 سنين، on a perdu 5 ans. La Mauritanie، Mauritanie، avec tout le respect que j'ai pour la Mauritanie، نعرفوا la Mauritanie ماهيش بلاد تاع كرة القدم، عندها ألف حاجة مليحة، ما عندهاش تاع كرة القدم. ما عندهاش تاريخ في كرة ما كاش تاريخ في كرة. première victoire اليوم. عندنا des joueurs، عندنا لاعبين، ولكن تايا كيف اليوم le troisième match le plus هنا ونحبس parce que نديكلونشي ما نحبش. هنا اليوم le troisième match يدخلوا quatre joueurs جدد، 5 سما avec bon 5. خمسه. خمسه، كيف يدخلوا خمسه؟ premier match سما نديرو équipe، من بعد السنة وقيلا نبوشيو منا، من بعد لا لا، deuxième السنة نزيدو نحيو منا، ما تروح. هيا بركاونا. la responsabilité elle revient à la personne اللي ديسيداو. مانيش عارف شكون هذا المسؤول هذايا اللي ديسيدا تقعد هكذايا. اليوم هو يتحمل المسؤوليه. نولي لك عرفت مزور. فريق بدون روح صراحة، حتى ونقدروا نتكلموا الحكم ما حرم الجزائر من ضربة جزاء شرعية، ولكن انت لعبت مع موريتانيا ولم تخلق العديد من الفرص. بالعكس، موريتانيا ضربت الكرة في العارضة، موريتانيا خرجت face à face à trois reprises. يعني كاين un échec total. من يتحمل المسؤولية؟ هل اليوم يكفي فقط أن يأتي المدرب يقدم استقالته ويطلب اعتذار من الشعب الجزائري؟ أعتقد أنه لازم تكون محاسبة، لأن الدولة وضعت كل الإمكانيات. لا، تسمح لي رضوان. تفضل. لا. تفضل. تسمح لي قبل ما ياخذ تفضل. عرفات. لا، il y a eu élimination صح، بصح لا، ال staff يزيد يقعد، لازم يزيد يقعد au moins 5 ans واحد اخرى، زيد يقعد 5 ans واحد اخرى. والله لا نهضر sérieusement، لازم يزيدوا يقعدوا ولا تمسخير في الجزائر. عرفت، يعني حتى اللي كان يتكلم على الامور السلبيه، وصلت انه الناخب الوطني كان يقول ربي يهديهم ولا يديهم، يعني تمنى الموت للبعض من رجال الاعلام، وهذه حقيقه. احنا مع منذ بداية هذه الدورة وقبل الدورة قلنا سنقف خلف المنتخب الوطني، وحاولنا ان لا نكشف بعض الامور داخل البيت المنتخب، لانه داخل بيت المنتخب نعلم بمعلومات أن الناخب الوطني خلق ضغط سلبي على اللاعبين. اللاعبين تاع المنتخب الوطني كلهم كانوا يعانيوا من الضغط تاع الناخب الوطني، في فطور الصباح، في الغداء، في العشاء، يجي: اسمع، اكو بهدلتوني، premier match كنتو à côté، non، لازم deuxième match تربحوا، دبروا راسكم، انا خيرتكم، وكي خيرتكم لازم تحمروا لي وجهي، هذا ضغط سلبي. اللاعبين كرهوا. كاين البعض كان يقول لو نقصى لانه المدرب راه يوضعنا في يحملنا ما لا طاقة لنا به. على كل حال، النقاش مفتوح، ها، النقاش مفتوح. عرفت. هو رضوان، دروك انايا راك تقول ضغط كما قلت سلبي سببي، ولكن اللاعبين هادو تقدر تقول رضوان يلعبوا كاع في المستوى عالي، ما يأثرش عليهم الضغط رضوان. بصح السؤال يبقى مطروح دروك، باش نبدا لك رضوان؟ باش نبدا منين تحب، ما حبيتش. نبدا لك باللاعبين اللي ما عندهمش مشكل، اللي ما عندهمش مستوى، نبدا لك باللاعبين اللي ما جابهمش، اللي كانوا يكونوا اليوم في الدورة هذه، نبدا لك باللاعبين اللي ما عندهمش الروح القتاليه، نبدا لك باللاعبين اللي جاو غير ب le nom تاعهم، نبدا لك بال tactique، بال technique، نبدا لك بال comportement، نبدا لك في staff technique اللي élargi ما عندهم حتى دور. Donc مدرب الحراس، سامحني بك نفتح قوس، مدرب الحراس سيد عزيز بوراس لا يعمل منذ سنوات ويتلقى الراتب بتاعه لانه عنده l'hernie discale، ما يقدرش يقذف الكره. جابوا مدرب يدرب اللي هو مسعي، يدرب الحراس وهو يخلص وما يخدمش. هذه الامور لازم الشعب يعرفهم ايضا. النقطة لا لا، ما يعرفوهمش رضوان، الشعب ما يعرفش بزاف امور، ماشي غير الامر هذا، parce que هذاك بوراس ما عرفته ni entraîneur des gardiens ولا adjoint ولا conseiller ولا ما عرفتش واش يخدم هذاك بوراس. ولا يجيب الهضرة واش. يتقال. بصح المسؤول الاول هو جمال بالماضي. Donc كي conférence de presse مع les journalistes، كي واش ت répondi الدولة الجزائرية اللي دارت فيك الثقة وعطاتك كاع الامكانيات؟ حقيقة رضوان نتكلموها، انا كما قال لك علي، انا ما نلومش هاد الناس، نلوم اللي جدد الثقه. échec total اللي درناه 2022، الدورة اللي فاتت هذه درنا deux échecs، coupe du monde، coupe d'Afrique. معليش، قال بالك نجدوا فيه الثقة ولا، mais من 2022 حتى يومنا هذا منتخبنا الوطني ما progress اش رضوان، هذا هو المشكل، ما شفناش قدامنا يزيد. حتى لما نفوزوا بدون اقناع، صح؟ كيفاش رضوان؟ نفوزوا بدون اقناع. بدون اقناع. لعبنا مع السينيغال، لعبنا ال derrière كاع، ربحنا 1-0، قلنا c'est bon. هذيك الغلطه تاع وين رضوان؟ كي قعدنا نفوزوا وقال لك 35 بدون انهزام. هذيك هي الغلطة رضوان. هي اكبر خطا. حسبنا وحنا رانا وصلنا، ولكن في الصح اليوم coupe d'Afrique، c'est الناس دروك ماشي دروك غادي تولي اضعف فريق في الدورة اللي فاتت. حتى لينا المرتبة الرابعه. يعني نقول لك c'est pas normal رضوان، c'est pas normal. الاخر groupe ضعيف. ضعيف، صح. يعني فوج ضعيف رضوان، تشوف les équipes كاع راحوا الفوق. انغولا اليوم ربحت بوركينا فاسو 2-0. اي فهم دروك انت كي قالوا لنا calculatrice، واش من calculatrice رضوان؟ حنا مدينا امل الجمهور الجزائري. حنا كنا عارفين واش كاين. Mais بصح هما خليناهم هما يحكموا، دروك كلشي بان. داب الثلج، داب الثلج وبانت الحقيقه. يعطيك الصحه. لك عرفات. صحة. امين، ما الذي حدث اليوم صراحة في مباراة مثل هذه؟ اعتقد انه حتى اللاعبين حملوهم المسؤوليه. لعبت امام منتخب ماهوش منتخب القوي، كنت قلتها، لو خسرنا هذا اللقاء امام موريتانيا نغلقوا ال rideau، لانه ماهوش من الطبيعي انك تخسر. امام منتخب موريتاني يفوز لاول مرة في تاريخه بمباراة في كاس افريقيا ويزيد يتاهل بثلاث نقاط. هذه الامور كانت سهله، ثلاث نقاط تاهلنا كما تاهل المنتخب المصري مثلا. وش رايك في اللي حدث اليوم؟ هل عندك تفسير على الاقل؟ انا والله راني نتكلم معاك، وفي بعض الاحيان، سمحوا لي يا مشاهدي، رانا على المباشر، في بعض الاحيان نقرص في روحي، يعني نقول ممكن ما كانش منها انه موريتانيا فازت علينا ب1-0 صراحه. شوف رضوان، اولا خبيش عليك، انا راني تحت صدمة parce que je suis sur le choc، parce que اليوم وصرا c'est كارثة في كره القدم الجزائريه. c'est vrai، نقول لك كارثه، تقول لي بالك راك ضخمتها بزاف ولا، mais c'est vrai، نعرفوا بلي البالون فيه des surprises، فيه ما على باليش انايا، فيه امورات بزاف يصراو في كره القدم، و surtout في هذه الدورة هذه شفنا des surprises بزاف، شفنا des nations، des petites nations، نقول لك داروا مفاجآت. داروا مفاجات. رضوان، اليوم نذكر فقط المشاهدين الكرام اللي يشاهدوا فينا على المباشر أن اللاعب الوحيد الذي خرج لتحية الجمهور ولطلب المعذرة من الجمهور هو عيسى مندي. كل اللاعبين خرجوا إلى غرف تغيير الملابس دون تحية الجمهور، وهذا طبعا لأنه عيسى مندي تلقى وابل من الشتم ومن الرمي رشيقة بقارورات المياه، وصفق الجمهور الجزائري مطولا على المنتخب الموريتاني بعد نتيجته. تفضل، سامحني على المقاطعة. معليش رضوان، اليوم نتكلموا، الناخب الوطني رجع المنتخب الوطني كما جا لقاه في 2018. اليوم جا، كنا في كارثة كبرى في 2018، دينا Coupe d'Afrique في 2019. هذا الانسان هذا كاع كشعب الجزائري ما ننكروش هذه الحاجه، نشكروا المدرب تاعنا بالماضي على هذا الكاس هذه اللي تريح في التاريخ وتريح في l'histoire وتريح في شكون كان مدرب تاع المنتخب الوطني، سي جمال بالماضي. كل الجمهور، المعلومات اللي توصلني تباعا ولا نعطي المعلومات. كل الجمهور في ملعب بواكي يطالب برحيل جمال بالماضي، الجميع يقول dégage بالماضي. انا نتكلموا وش راهو يصرى في ارضية. قلت لك اليوم رجع المنتخب الوطني كما كان في 2018. اليوم رانا في 2024، المنتخب كلي ما تغير والو. الناس اليوم رانا شفنا من بداية الدوره، شفنا المنتخبات كاع تطورت كرويا. احنا قلنا بالك كاين امل، ضد بوركينا فاسو درنا مقابله جميله، انسان ما ينكرش، malgré tout النتيجة كانت 2-2. mais اسمح لي، اليوم الفريق بدون روح، parce que ما شفناش الروح القتالية اللي كانت في المباراة تاع بوركينا فاسو. حقيقة ما شفناش استفاقه من اللاعبين، ما شفناش tactique، ما ولينا نحكموا بالون، نلعبوا نلعبوا n'importe quoi. n'importe quoi، نلعبوا كرات طويله. لا، ماشي هكذا لازم تفوز. انا نقول باللي اليوم التغييرات ثاني كانت كارثيه. كانت كارثيه. اليوم تشوف او تكلم قبيلة عليه والناس اللي كان ما دارش حاجة كبيرة في اللقاء، mais حنا ولا تشوفوا les deux matchs اللي فاتوا، ال côté droit كان ميت، اليوم côté droit حيا. حيا. مع دخول والناس. بوداوي، دخول والناس، كانت شويه، كان لعب شوية على الجهة اليمنى. قلت تغيرات، انا قلت لك قبل اللقاء، تكلمت لك، كنت متمني اللاعبين اللي حيدخلوا اليوم، parce que المأموريه ما كانتش صعيبة بزاف. صعيبه. يقدموا الاضافه. احنا كنا ماذا بينا يقدموا الاضافه، mais اليوم كاين لاعبين اللي يدخلوا في اللقاء هذا ما قدموش كانوش في ابدا. المستوى. نولي لك، تفضل. امين امين، المسؤولية مشتركه. بين اللاعبين bien والطاقم sûr، الفني. اللاعبين كاينه حاجة المسؤولية. رضوان، على المسؤول بالك. الأول يبقى المدرب. c'est vrai، نقول لك علاش لمنا محرز بزاف، نقول لك علاش، parce que c'est محرز، c'est une star وولفناه باللي بصح نقول لك كاين لاعبين ما عندهمش مستوى يا رضوان. اعطيني اسماء. نعطيك زروقي، ما عندوش مستوى تاع منتخب وطني، وخليهم يقولوا كي حسين. مد الكره. ما عندوش مستوى تاع منتخب وطني رضوان. كان لاعبين لازم يكونوا في ماشي غير ما نحملوش مسؤولية غير محرز، parce que c'est le meilleur، c'est star تاعنا، c'est normal. كاين لاعبين ما عندهمش مستوى، كاين لاعبين عاودوا ولوا المنتخب الوطني ما مدوا والو، وكاين نزيدك انا نقول لك في beaucoup plus technique رضوان، les deux اللي دخلوا في côté. C'est les meilleurs، ما كاش واحد يشكك في عموره وادم. انا تمنيت يدخلوا deuxième mi-temps رضوان، قلتها لك انا في les coulisses. لكن محرز لم يقدم. Je sais، رضوان يعرف. اليوم محرز دخل كاحتياطي ما قدمش، دخل كاساسي ما قدمش. معليش، كاين شايبي رضوان. كاين شايبي، oui. كاين شايبي à droite. صح. كاين نقولوا كاع نقولوا بلعب بلايلي. بلايلي titulaire. ونقولوا تاع هما en deuxième mi-temps، اسمح لي امين، يعطوك plus deuxième mi-temps، c'est des jokers هذوك jokers احسن. عرفات. لكن الفريق اليوم ما متش، ما شفناش. فوضى. انا اسمع. خلينا باش ندوروا برك. عرفات، شوف، انا نحترم كل راي واحد. يا كل واحد يعطينا رايه. نحترم راي عرفات. اليوم حبوا يرجعوها لنا ملكيه، منتخب وطني. خويا، لازم نهضروا بالحقيقه، احنا هذه الحاجه. كاين اللي تاعهم l'équipe nationale. حنا هذه الحاجة ولينا نخافوا، ماشي ولاو يخافوا يتكلموا. تتكلم على جمال بالماضي خط احمر، تتكلم على محرز السما تهبط عليك، تتكلم على فلان لا. خويا، هذا اسمع، هذا منتخب اليوم تلعب مليح نشكروك نقول لك يعطيك الصحه، لعبت. ما تلعبش تقولوا ما لعبش. بصح كي ما تلعبش مليح، الناس، اسمع، الناس ولات واش بيك؟ كان يقولوا من الناخب الوطني رمضان يوم الغد يروحوا يصوموا يوم. لا، سبحان الله. اسمع اخويا، اسمع، ولينا بزاف، ولينا واش بيك؟ الناس تقديس. تقديس بزاف. تطبيل وتقديس. Au contraire، انا كي نلقى واحد يهضر ويهضر بصح وشنو يكون logique. Logique، صح. يكون في الحقيقه. خويا، ما ترجعوه الناس زعما شغل هذا. لا لا، انا كل والله غير نعطيك هديه. نعم، باش ندور الكلام ما سمعناش. من ميدو، اسمح لي ميدو، انا ولينا دوكا كي نهضروا، بالك انا ثاني بالك هضرت هذه الحاجه، ولينا غير نهضروا. اسمعوا، انا لا لا، نحن نحب الجزائر. ولينا شغل عباك ولينا نسكو، ولا واحد كي يهضر toujours يقول لك لا لا، انا مانيش ضد الجزائر، انا نحب الجزائر. شنو ولينا؟ ولاو نهضروا بالخوف. جوستيفيو. جوستيفيو قبل باش نتكلموا. ولات الناس تخاف، parce que علاش تخاف؟ من الانتقادات تاع les réseaux sociaux تاع كذا. انت اليوم تقولوها، اليوم بالماضي بين الضعف ديالو كمدرب. اليوم انت c'est vrai كاين لاعبين اللي اليوم كانوا لاعبين كانوا كارثيين، بصح وشنو؟ انت لازم تكون مدرب، صح؟ انت في les moments هادوما تبان اللمسة تاعك. خليني نسمع ميدو حول المباراه، تفسيرك ربما كاعلامي. سمعنا راي رجال او الميدان او التقنيين او اللاعبين السابقين. انت كصحفي وش شفت اليوم، الحاجة اللي ربما خلتنا يعني ما رانا مازلنا تحت الصدمه؟ انا مانيش مآمن، ما زلت نزيد نعاودها، والله ما راني مآمن. خسر مع موريتانيا. يعني ما مع احتراماتنا للمنتخب الموريتاني. مع احتراماتنا. مع احتراماتنا لاي منتخب. لا، تقدر تخسر لو خسرنا بطريقة مليحه، خسرنا بطريقة مهينه، هذا هو الاشكال. نعم، شوف، اليوم j'ai noté trois trucs. كاين trois joueurs étaient à la hauteur depuis 5 ans: les micros، la presse والتليفون. هادو c'est les stars تاع l'équipe nationale. La grande star, c'est l'entraîneur في les conférences de presse. C'est depuis 4 ans حنا نلعبوا في الندوات الصحفيه، فوق ارضية الميدان ما نلعبوش. صح. On vient سيدي موسى، conférence de presse ساعة ونص، c'est monologue، ساعة ونص، ما لازم تتنفس، ما لازم تبوجي، ما لازم تتحرك. تليفون ما يصونيش. تليفون. صحاب البلاطوات، صحاب الكساسه. صحاب، وانا نلوم بعض زملاء المهنة على الطريقة اللي كانوا يسوقوا بها، معليش، اللي كانوا يسوقوا بها تصريحات الناخب الوطني. شاهد الناخب الوطني يقصف صحفي فلان، شاهد الرد فلان. هاو après 5 ans، c'est ça l'échec. Non، نبقاو في تاع اليوم. بعد نبقاو اليوم. بعد نروحوا نبقاو في المباراه. Techniquement، واش الشيء اللي ما مشاش؟ باش نسمع عليه، لانه عليه كي كنا نتبعوا في المباراة عطانا امور تقنية مفيدة جدا. نعم، اليوم اولا المنتخب الوطني لعب بطريقة فوضويه. في الشوط الاول ربما كان فيه بعض الامور اللي كانت واضحه، لكن في الشوط الثاني فوضى عارمة فوق ارضية الميدان. دخل محرز كاين اللي ما دخلش، absence totale. ادم الوناس، كما قال لك علي بن شيخ، c'était le meilleur، le premier créateur du danger. تروح تخرجوا après 60 minutes. ملي خرج ادم والناس وحنا نص ساعة وحنا نلعبوا les ballons dégagés، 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 dégagés avec des joueurs. والمنتخب الموريتاني، على حسب تصريحات الناخب الموريتاني، قال لك حنا كنا نستناو، باش تشوف باللي الناس حنا كتاب مفتوح، الناس كاع تعرفنا. قال لك حنا كنا نستناو بن طالب يبدا من البدايه، لكن لعب ب deux milieux axiaux. قال لك هنا on a décidé de faire monter ال bloc باش نبلوكيهم ونخليهم يلعبوا على les côtés، ومن بعد يلعبوا les centres avec une défense اللي عندنا حنا طوال وال gardien نقعدوا غير. يعني كانت مفتوحة الامور. ما كان مكشوفه. مكشوفه. باين باين. خليني نولي لك بعد قليل. علي بن شيخ، صراحة نسالك هذا السؤال انت، لانك انت اقدم من اللاعبين هادو، لعبت سنوات ملي كنت cadet في سنوات الستينات، لعبت سنوات السبعينات، لعبت الستينات. كي كنت cadet، بديت ال football انت في 70 كي كنت cadet. 69، 70. ديك النهار قال عمر بطروني، قال لك كان cadet 69 كي لعب احنا مع باستيا، قلنا ولا لعب بن شيخ، قال كان cadet. لا لا لا. كنت minime. 60، 71، مولوديا Club Africain، finale Coupe du Maghreb في 20 اوت، كنت ramasseur des balles. الله يبارك. المهم انا كنت نرفد سؤالي يتعلق بامر اخر، مش هذا هو السؤال. انك لعبت في السبعينات، لعبت في الثمانينات، لعبت كره القدم، لعبت في المستوى العالي، لعبت كاس افريقيا. شويه، معليش، انا نقول لك بلي لعبت، معليش. هل شاهدت مدرب لي يخفي المباريات الودية على شاشة التلفزيون؟ انا صراحة فرحت، قلت بالك هذاك شمو مخبينا، وقلتها في البلاطو هنا، قلت بالك، قالها حتى حسن نازاف، قال لك بالك هو مخبي كاش خطه باش يشوفوها. اليوم ما شفناش خطه يعني اللي تخبيها باش وسائل الاعلام ما تشاهد لا مباراة الطوغو لا مباراة بوروندي. ومن بعد في المباراة الاولى لا شيء، المباراة الثانية لا شيء، المباراة الثالثة من لا شيء لهيه. وش هذه العقلية تاع تخبي المباريات الودية ما نشاهدوهمش باش نخبي الخطه؟ ما كان حتى منتخب خبى الخطة تاعو في المباريات الودية باش نشاهدوا هذا الاداء الهزيل اليوم. هذه اللي ما فهمتهاش. هي رضوان. نعم. كاين ما كاع الخطات، tous les systèmes واضحين في العالم، واضحين كي السمش. انت le système واش هما الناس شغل الحرب، كل واحد يدير الاخر تاعو، بصح اللي شكون اللي حيلي واللي قافز واللي volontaire يتغلب على الامر. هذا هو. انت ما انت روح سقسي اللي يبيع الدخان، قول له كيفاش تلعب سيتي، يقول لك كيفاش تلعب سيتي. يعرفوها كاع تلعب. روح l'équipe de France ولا البارسا، الريال، يقول لهم كيفاش يلعبوا، يخبيو. جوجل برك. ما كاش منها اللي تخبي، ما كاش منها. وشنو لحقنا وقت الغيطه خلاص غرقت ويهضروا على ال football، على هذيك اللي رحنا فيها. واش عليه؟ انني قلت لك ما كاش من هذه واحد يخبي على système de jeu، manière de jouer. احنا ما عندناش un fond de jeu et depuis des années ما عندناش، وحنا نقولوا فيها، احنا نقولوا عينا، قلناها قلناها قلنا الجزائر ولات بلاد المعجزات، قروب الساعة لحقت. الناس اللي عاشوا في كره القدم يمدوا رايهم، يخلصوا ناس باش يكونطريو هادو. يا اخي يا اخي يا اخي، قوم يا اخي، قوم يا اخي، j'ai pas de respect pour ces gens-là. انا نقول لك حاجه، انا دوكا نتكلموا بالون، خلينا، parce que ما نحبش نتيري على l'ambulance. انا والله حلفت بلي ما نتكلمش على ما نتكلمش وما نتكلمش هذه. نتكلم انايا الناس اللي maintenant والناس اللي من اللور، الناس اللي يحبوا يرجعوا l'Algérie، يرجعوا الصغير par rapport à l'équipe nationale، le citoyen حبوا يرجعوا والو على جال l'équipe nationale. mais bon، ربي الحمد لله كاين اللي يحكم بالحق، يجي وقت كل شيء تنكشف. انا نتكلم معك شوية بالون، نوليو ل 19 اللي دينا Coupe d'Afrique. Au bout de 8 mois، staff جا 8 mois، خدم 8 mois، داو Coupe d'Afrique. صح، 8 شهور 8 شهور. داو Coupe d'Afrique، باش عليه مليحه. من تما 4 سنين ونص. وحنا نلعبوا pratiquement، لا لا، حتى ال 21 نحبسوا في ال Coupe d'Afrique الاخرى و Coupe du monde اللي تيلي. في الكاميرون. وحنا نلعبوا pratiquement la même année. 14 joueurs، 15 joueurs يدوروا. Alors عندك انت le nombre راهو باين، وهذه équipe nationale تنجم تزيد تعيط مين تحب. On a été éliminé d'une manière راكم تعرفوها، Coupe du monde et Coupe d'Afrique، 45 jours، 45 jours بيناتهم. وكنت انت طالب بال résultat technique، لا، كنت طالب le rapport technique. Le rapport ما كاش. ما كاش. عندك ما عندكش les fédérations. شكون يهضر؟ ما كاش، ما قال كاش. rapport علاش كانوا اللي شك؟ هذاك الوقت كانوا يتكلموا rapport على الوضعيه، قلتها، تكلمت انت على، قال لك علي لازم ال rapport تاع الوضعية تاع 45 jours، Coupe du monde، Coupe d'Afrique، انا سمحتها. صح. ما تكنيك ما كاش. كاش. واحد ما rapport يهضر. تكنيك. حنا نتكلموا كانوا يتكلموا على كي يقول لك عاود الماتش، تعاود الماتش. هذا قاعد المسلسل هذاك. Parce que ما كانوش تاع الصح اللي يقولوا stop هاد المهزله. واش عليه؟ Éliminé Coupe d'Afrique، Coupe du monde. استغفر الله يا ربي، قبل ما نلحقوا Coupe d'Afrique، Coupe du Monde، قلت لك c'est pratiquement يجوزوا 14 و 15 joueurs. تقريبا، صح. وهي رايحه، هي رايحه، وهي رايحه، حتى لحقنا ال 21. لل 21 تخرج غانا بصفة كو شفتو مع deux équipes. كارثه. كارثه. سيراليون. Coupe du Monde، Coupe d'Afrique. ومن بعد خرجوا لنا فيلم تاع جحا، خرجوه لنا، بلعوا، وكلوه للناس، وكاين اللي بلعوا كي البوري بلعوا. في هاد la période هادي تاع 21 éliminés، كيفاه aucune réaction de soi-disant؟ ما كانتش fédération، انا ما تكزيستيش، mais كاين autorité، كاين ناس اللي يقول la fédération واش هذا؟ وين نسجعوا الفشل ولا نسجعوا اللي يخدم؟ لا لا، ديسيداو يقعدوا. واش عليه؟ انا فهموني انا، surtout نتاع رضوان وميدو، ورا هذاك ال joueur اللي هو يلعب في السعوديه، اللي كان في ال CRB avant-centre. عريبي. بنزيما، بنزيما. عريبي. بنزيما، ها ونحييه احنا، joueur خطير. وراه وليد الخضر. بشير بلومي. وراه محيوز. محيوس، صح. وراه لا. l'arrière. يتكلم على اللي جازوا على المنتخب. لا، وراه l'arrière droit. لوريس. اه. ليريس. لوريس. مزياني l'attaquant. زفان. قلت، كنت نقول لكم انا كاين اللي يلزقيو لهم l'équipe nationale، ممكن statut international، d'autres يركب في هاد l'arrêt، prochain arrêt يحبط، صح ولا لا؟ Prochain arrêt يحبط يا اخي، صح؟ قول لي ضحكه، prochain arrêt يحبط. Ça veut dire quoi؟ On faisait appel à ces joueurs alors sachant très bien، à part وليد الخضر اللي c'est un jeune تمناو له النجاح، mais الاخرين quand même كبار شويه، ما نسقيو هكذاك، c'est juste pour faire plaisir à X Y. صح. ها صح. هذيك la période هذه علاه ما كناش نشوفوا، par exemple، je dis هكذا n'importe quoi، واحد كيما نقولوا بالعيد، mais je donne un exemple، العيد ولا بوداوي، depuis شحال؟ 19 سقاولو. 50، 2019. هذوك les matchs amicaux يلعبوا، هذا يلعب، هذا يلعب، يبداو يتروداو. C'est comme ça que les jeunes ينتيغري ويجيبوا روحهم، يبروغريس. ما كان c'est les mêmes qui يدوروا، les mêmes، ils sont usés. تعرفوا كيفاش يقولوا بالعربيه؟ خلاص، وصلوا الى درجه الاشباع. خلاص. خلاص، usés، usés، c'est terminé. هادوما كاع يتيك هادوما. نولي لك عليه، معليش. نزيد كلمة هذه. تفضل، تفضل. ونحبط ونحبس هنايا. Pendant كاع les années هذا يا اخي، une équipe، ça se prépare sur un fond de jeu. Une équipe اللي ما عندهاش un fond de jeu، يا ودي موريتاني وعندها fond de jeu تاعها، تهاجمك، تبلوكي لك باش ما تروحش على les côtés، تسونتري، تلعبوا من اللور خاطرش طوال، عندهم قاعده. قاعدة، قاعدة. قاعدة. انا كي شفت البارح ال Cap-Vert يلعبوا، خلاص عرفت بلي on est les derniers de la classe. الناس ما تخدمش، ماشي على l'équipe nationale برك، كل tout le monde، personne ne fait attention في ال sport لهذه البلاد هذه. ال Cap-Vert كاش يلعبوا كره القدم في القمه. La Guinée واسمها هذيك Guinée اللي ربحت إكواتوريا. اربعة هذيك. الاكواتوريا. غينيا استوائيه. الناس تبروغريسي. كيف تبروغريسي؟ Parce que الناس، une fédération qui se respecte، elle se projette، elle عندها un objectif. L'objectif واش؟ Commençons par faire le diagnostic، وعلاش رانا كارثة ومن الضحكة يضحكوا علينا. Fait son diagnostic. Après le diagnostic، كي ديروا مع les experts تاع ال football، ماشي اللي يضرب الجواق ولا يضرب مانيش عارف انا واش، يديروه مع الناس تاع كره القدم يا اخي. هكذا يجتمعوا، قال علاش رانا مرض دوكا؟ دوك واحد مريض يروح يشوف الخباز؟ يروح يشوف الطبيب. يروح يشوف طبيب. ما تمش تروح انت او ضربته شوية سعله، يروح يشوف، يجي يشوفني انا، وين راح نفهم فيها في الطب انا؟ خليني c'est profond هذه، انا ما نتكلمش على c'est très profond، mais نبقاو في مباراة اليوم امين وايضا عرفات مزور. انا ما نعرفش مدرب ما يحبش يربح المباراة اليوم. كنت تقولوا كاين اجماع على ان ادم وناس كان احسن لاعب في ارضية الميدان، تم اخراجه من المنصب اللي كان. احسن لاعب par rapport les joueurs الاخرين. Oui، اللي ما معك. خرجش، نقولوها بصراحه. والناس ما كاش au top. ما قلتلكش كان ميسي. C'est lui qui a créé. خليني نفهم السؤال، مازال حبيت نقول مازال ما كملت السؤال. لا لا. par rapport. ماشي هذا هو الموضوع، ماشي هذا ماشي les هو. joueurs n'existaient pas، les joueurs. شوف، ندخلوا في نقاش عقيم. خليني نطرح السؤال باش تفهمني. ما قلتلكش meilleur joueur احسن، لو كان هو meilleur joueur وجاب لنا الماتش. انا نقول لك المدرب، اللاعب هذا غير له المنصب ومن بعد خرجوا، دخل محرز اللي كان خارج الاطار مرة اخرى. حبيت نفهم كيف Il faut arriver dans le cadre, nous on a marché près de 5 km. 5 km pour arriver ici. Ils sont pas bien, ils sont pas bien, ils font rien. Bon, là, là, c'est la conscience. Vous avez choisi ce métier-là, ça peut nous faire souffrir. Ça peut nous faire souffrir. Viens nous filmer, viens nous filmer. Qui t'a filmé? Ton père, viens. Barricader le stade, barricader le stade. Ne les laissez pas sortir. Enfermé. Frappez quand la montrer là. Ils vont plus le faire encore. Christian Kwame, Nicolas Pepe, vont marquer, vont battre. C'est que de la haine. Je ne suis pas bien en maillot, hein. Mais c'est quelque chose. C'était prévu dans moi, même moi, dans mes pensées. En tout cas, ceux-là, on ne doit pas les laisser sortir. C'est pour mais on ne doit pas les laisser sortir. Mais c'est le sport, c'est normal. Là, le sport, c'est On a pas perdu. comme ça, ça doit se passer. Le sport, quand tu es dans ton pays, il faut considérer ton pays. Il faut jouer avec ton cœur. Il ne faut pas jouer avec les pieds. Ça, c'est Faut vrai. pas jouer avec tibia. Ça, c'est vrai. Il faut jouer avec ton cœur, Ça, c'est avec vrai. ton âme. Ça, c'est vrai. Malheureusement, justement, quand les pays jouent, on sait de quoi il parle. Je pense Comment on va laisser les gens qui sont connus et puis on prend les gens invalides? C'est malédiction des actes. On peut laisser ça pour tout. Vous les gens des bâtards. Qui c'est quoi même? Équipe nationale de lui, mais les gens, notre équipe nationale, c'est de nous hôpital où on prend les invalides et puis on laisse les valides. Gracier joue contre nous depuis 3 jours quand il me réveille. Kessié, Gracier, Sangaré joue contre nous. C'est pour nous parce que les ballons là, on joue comme ça. On vient vers Porto. La déception totale. C'est la déception totale. Le match n'est pas encore fini, mais tout le monde est sorti du stade. Peut-être il faut bon ballon. C'est ça le médicament. C'est un petit de quelqu'un qui a fait le milieu de C'est un enfant de Dieu. J'ai l'impression que qu'on a entraîné la contre. J'ai l'impression que les contre. Deux buts. Un match de C'est trois buts. Hein? Le meilleur gagnant qui sont premiers de sa personne, qui va tout ça. Habite même là. Eh non, c'est un mot jamais. Que c'est même là, sa mère pas encore. Ça va? C'est la chaîne des Baoulés. C'est bien. La honte totale, la honte totale, c'est quoi la honte? La honte, c'est quoi? C'est pas la peine. C'est pas la peine. Allez au foot, Dieu, demain on va la aller. Moi, on se met les équipes sont fortes, les gars. Demain on va la faire partir dans ce soir ici. Les beaux chaque matin. On fait quoi l'eau, c'est la même. Tu n'as plus l'eau. On fait quoi l'eau là? À cause de défaite. 3-0, c'est normal. 3-0. Maison Palmier là, on va là-bas. Tu es impliqué dans tout. C'est policier. Ceux-là, c'est le mieux de les prendre, les envoyer à l'école de gendarmerie, à l'école de police. On va, voilà. Comme autant de gay. L'école de police, c'est l'école de gendarmerie là. On est allé loin là-bas. Là. C'est là, vous allez les manipuler. Et puis c'est quelle équipe? Je suis là. Moi, c'est des bravos. Oui, pas Facebook, ils sont vous prenez deux blessés, mais pas Facebook. Des chiens comme ça, ils n'ont pas pensé du match. Malade comme ça, on lutte. On n'y a pas de ticket, on lutte. Vous n'avez pas de ticket. Vous ne savez pas comment on fait. Maillot, mon père, vous ne prenez pas. Les enfants comme ça, là, on est clé de 3 buts. Vous êtes des malades. Si on pouvait me mettre des paires de marque, eh, viens, viens. Ça va, ça va un peu. Une fois, hein. Ça va bien. Jean-Marie, non. Si tu portais une paire de marques, tu allais jouer aussi. Voilà. Mieux que ça. Ah, oula. Ah, quelle déception. Malcolm, mille fois. Malcolm, problème. Vous pouvez pas faire ça. Des vauriens. Non, c'est pas la peine. Non, mais il le vit, il a raison. 4-0. 4-0. Ah, il va marquer 4 ans encore. 4-0. 4-0, vous êtes. Mais ça là, plus jamais. Moi, d'ici maillot maintenant. Et la police, ils sont corrompus. Plus vont venir nous dire non, on va venir regarder les éléphants encore. Plus vont faire ça. Voilà. Et là, moi, dis encore. Il y a 4-0. Non, mais c'est bien. On est découragés. Non, ils sont maudits quoi. Non. Quatrième but. Ils ont marqué quatrième but. Ils ont marqué but encore. Ça fait du plaisir. On met leur million. Ils ont mis quatrième but. Ils ont fait même 4 buts. 4 buts à 0. Honte à ma nation. À qui la honte? Voilà ma nation. Les commandos sont forts. Mais Pascal est ici. Arrêtez de nous filmer. Moi, il n'y a rien à dire. C'est la maudite. Faut bien me filmer. Faut parler, faut parler, faut parler. C'est la maudite. On doit aller là. Je leur salaire là pendant un an. Ouais. Yago. Au moins 6 à 5 0, on peut faire calcul. Est-ce qu'il y a espoir de ton meilleur troisième? Espoir, meilleur troisième. Il va faire 5-0 même. Les bas bien mis quoi. Nous sommes prêts à décourager. Vous êtes gâtés dans ce du matin là. Vous êtes les premiers. Vous avez le ballon là. Les chiens comme cela là. On va dire que vous allez voir les merconnés là. Ah, déçu hein. Déçu. Allez, les gars. Vous gagnez aujourd'hui.